السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أم صهيب للطبخ البسيط. اليوم خواتاتي نقدم لكم لبات بفواكه البحر. الوصفة سهلة وسريعة، نتمنى يا ربي تعجبكم وما تديوش عليا، راه اول فيديو نديرو في القناة، يعني مازال ما تعودتش على تسجيل وداكشي، ما تديوش على التصوير وهذا. نتمنى يا ربي يعجبكم ونتمنى تشجعوني. اول حاجه غنبدا بها معكم هي، راني كنت ما كنتش غنسجل حتى بديت كنطيب، وانا قلت علاش ما نتشجعش وندير اول فيديو. هنايا قطعت مطيشه طماطم ديك الصغيره اللي طويله مع شويه الثومه والزيت البلديه، وخليتها كيتشحروا. طماطم يمكن لكم ديروا طماط سوغيز، يمكن ديروا طماطم عادية، نتوما واللي موجود، ماشي بالضرورة هادي اللي درت انايا. انا هاد النوع اللي استعملت هو هاد الطماطم الصغيرة ديك اللي كتكون طويلة. تقدروا تستعملوا اللي بغيتو، يعني اللي موجود، تكون شوية طيبة. من بعد مني كطيب شوية مزيان بحال هكا تولي على هاد الشكل، نزيد عليها بوزروق والكروفات، المهم داكشي اللي كاين. تقدروا ديروا كالامار، المهم كاع فواكه البحر اللي انا موجود عندي. هاد جوج انا درت هاد جوج، وشويه المعدنوس وشويه الزعتر ولاصوص طوماط. انا كندير هاد النوع اللي واجد. تقدروا تحكوا غير ديروا مطيشه الحك، واحد المعلقه ديال مطيشه الحك الا ما كانتش هادي صافي، ونخليوها حتى كطيب مزيان بهذا الشكل. ونزيد شويه معدنوس وشويه الزعتر كيعطي واحد النسمه زوينه لهاد الطبق، وكيحيد كيعطي النسمه زوينه للفواكه البحر. من بعد مني كطيب كنزيد واحد القطيرات ديال الحامض باش تحيد ديك الزفوره. انا ما غنستعملهمش دابا حتى كيطيب العصوص، والملحه والبزار من طبيعه الحال. كنزيد الملحه والبزار باش نسمي صافي. بالنسبه للسباغيتي انا كنستعمل هادي، كنستعمل هاد جوج انواع. تقدروا تستعملوا اللي كاين، تقدروا تستعملوا اللي عندكم اللي موجود، اي نوع ديروه، ماشي بالضروره هادو. غير بالنسبه لهادو هما الانواع اللي مزيانين. كنظن هاد تشيك ولا سميتها كاينه حتى في المغرب موجوده. هادو انواع زوينه ديال ما كتلصق ما والو، واخا تلوحيها بلا ما تحركيها بلا والو ما كتلصقش مع بعضها. نديرو الماء يغلي، يكون بزاف الماء ماشي غير شويه باش ما تلصقش لينا السباغيتي. ونحاولوا ديما نحترموا داك الوقت اللي عاطينا في العلبه، اللي مكتوب على العلبه ديما منفوتوش. الا بغيتي لي بات ديالك تجي زوينه ولذيذه وما تكونش معجنه، حيت الا كانت معجنه راه كضر في المصارن، وهذا من الاحسن تبقى شويه تحترمي داك الوقت اللي عاطينك هو اللي ديه. من بعد ما طاب العصوص زدت واحد القطيرات ديال الحامض بهذا الشكل، وهو دابا وجد. ونتسنى غير تسلق ليا لي بات صافي، ونقدم الطبق ديالي. ندير لي بات كما قلت لكم، احترموا الوقت اللي في العلبه. انا هنا عندي فيها 10 دقائق، ما فاتش 10 دقائق باش تبقى مزيانه شاده شويه وكتجي زوينه. المهم انا ما كتعجبنيش هذيك اللي كتكون طيبه بزاف ومعجنه،
ما كتجينيش مزيانه. هذا هو الشكل النهائي. كيف جاتكم؟ نتمنى يا ربي تعجبكم وما تديوش عليا وسمحوا لي بزاف، لانه اول فيديو هذا عرفت راسي دايره بزاف الاخطاء، ونتمنى تقبلوا عليا ويعجبكم وتشجعوني باش نزيد لقدام وندير لكم عندي ان شاء الله وجهات اخرين بغا نقتسمهم معكم. نتمنى يا ربي تشجعوني باش نقدر نديرهم، وما تنسوش ديروا توركوا على زر الاشتراك و خلوا لي في التعاليق كي جاكم اول فيديو ديالي وما تضحكوش عليا. وشكرا لكم.